يا هلا والله بالجزء الرابع في لعبة روبلوكس. اليوم شنو؟ فاليوم راح نكمل الجزء الرابع من لعبة روبلوكس ونشوف شنو راح يصير وياي بهذه الحلقة. من هسه اقول لكم قبل ان نبدا الحلقة، اذا تحب لعبة روبلوكس عن طريقي ادعمني ب like حتى ان شاء الله اكمل في حلقات قادمة اكثر واكثر ان شاء الله. okay، هذا ال like يدعمني حتى استمر فيه ايضا في الفيديوهات القادمة مستقبلا. فهسه خلينا نشوف شنو وصلنا له بالحلقة السابقة. اللي ما شاف الحلقة السابقة موجودة ايضا بقناتي، واللي يحب يشوفها ايضا راح احط روابطهن اسفل هذا الفيديو بالوصف اذا تحب تشوفهن. تمام؟ شنو سوينا بالاجزاء السابقة وترجع تكمل ويانا. خلينا نشوف شنو كملناه لحد الان، اللي هو اخر شيء كملناه البيت مالتي كملته، وال pizza shop، والاستوديو. حلو. وصلت هذا suburban اسمه اتوقع house، ما اعرف اسمه صعب شوية، حتى لو اسمه صعب لازم ترجمه واجيكم، ماكو شيء صعب، اترجمه واجيكم. شنو هذا suburban؟ خلينا نشوفه. suburban house شنو معناها؟ اوه، كان لفظي خطا، اسمه suburban house، suburban house هيك اتوقع بالانجليزي. صحيح كان لفظي خطا وانا اعترف بهذا الشيء، اللي يعترف بالخطا هذا شجاع. معناها suburban house اسمه بالانجليزي، suburban house او suburban house هيجي suburban house. انا كنت اسميه suburban او suburban، وين suburban وين؟ okay، ف suburban house يعني شنو؟ بيت بالضواحي او بالمدينة. حلو، شوف تعلمنا كلمه، يقول لك ال games ما بي فائده، هذه فائده. شوف تعلمنا لغة انجليزية. شوف اسمه شنو؟ suburban house اسمه، خل حتى اتعلمها. suburban house، صحيح، تعلمته يا اخي. يقول لك ما بيها فائدة ال games، هذا شلون ما بي فائده؟ جاي يتعلم لغات ايضا بال games، يقول لك ما بي ثقافة، طبعا بي ثقافة ال games. حلو، فهسه احنا وين ننتقل؟ ننتقل الى اللي هو suburban house، اللي هو شنو؟ مدينة، اللي هو البيت بالضواحي. فخلينا نشوف، انتقلت الى هنا. فهسه انا حاليا كملت مثل ما تلاحظون قدامكم، خل اطلع شوف هسه كملت قدامكم الاستوديو، هذا الاستوديو كملته، وايضا كملت وياكم مطعم البيتزا كملته بشكل كامل. هذه الاشياء استعرضها لكم اللي سويناها بالحلقات السابقة. وايضا شنو عندنا؟ عندنا ال house ايضا مالتي الاساسي اللي هو او البيت مالتي الاساسي. هسه وين نروح؟ نروح لي هو suburban house اللي هو شنو؟ مدينة في الضواحي. بس تقريبا عندي 673 K. قلت لكم انا كل فيديو تقريبا ثلاث سحبات اسحب من هذه الحصاله تفيدني بالبناء، فثلاث سحبات اذا تنتهي انهي الفيديو وياها. تمام. بس هاي اول وحده سحبنا منها. فسوينا نبني هنا اللي هو ال buy wooden floor، اللي هو شنو اتوقع الارض الخشبية wooden. شوف wood، تذكرون بحلقة محاكي المزارع ايش قلت؟ ايش كاتبين؟ wood plank. هنا شنو؟ wooden floor، يعني شنو؟ الارض الخشبية. شوف شلون تتعلم يا اخي، جيك ما تتعلم يا اخي شلون؟ تمام، حلو تتعلم جيك، ما يعني شلون جيك ما بيها فائدة؟ بيها فائده، شلون ما بيها فائدة؟ ال games بيها فائدة طبعا. فاللي ما شايف حلقة محاكي المزارع روح على القناة الاساسية تلقى بيها ناشر حلقة محاكي المزارع، كملت البيت مالتي ايضا وسويت به هواي اشياء، روح شوفها يعني، وممكن احط رابطها اسفل هذا الفيديو بالوصف اذا تحب تشوف. حلو، فهسه شنو؟ نشتري ال walls اللي هو الحيطان. Buy walls ايضا حيطان. شوف يقول لك ما بيها فائده، شلون ما بيها فائدة؟ حلو، شلون ما بيها فائدة؟ طبعا حلو تعلم لغات، اللغة حلوة والله، اللغة حلوة صحيح. انا ما اقول لك بالبداية سهلة عليك، لا مو سهله، بس شوي شوي تتعود. Buy wallpaper اللي هو شنو؟ تشتري يعني مثل الورق جدران او الحائط الى لون يصير. تمام، هنا عندنا شنو؟ Living room اللي هو اتوقع مال مغادرة او استقبال اتوقع هيك. حلو، بس lighting نشتري اضويه. لك والله صار البيت يجنن. باوع هذا بيت بالضواحي راح ابنيه حاليا، بالضواحي او بالضاحيه يعني، suburban house اسمه، suburban house بالضواحي. حلو، شوف تقريبا بنيت مطبخ هذا هنا، وبنيت شنو عندنا؟ اللي هو living room. شوف الله حاطين همين بيها نار نار همين. هنا عندنا شنو هاي؟ مثل الكرسي وهاي سوالف صور وغيرها. حلو، عنده والله هواي فلوس راح تكفيني طبعا في بناء البيت مالتي. بس جوا تقريبا 543 الف عندي بهذه الفيديو، فتقريبا راح اسوي لي اتوقع اجيب الفلوس. هاي شوف جاي اجيب الفلوس حصالها هاي هنا. هسه هو راح تبني لي طبعا الاشياء هذه. Buy rug، شنو ها؟ مثل سجادة، لا ما راح تقراها، rug لو شنو؟ rug ما اعرف. تمام، ما راح تقراها. فهسه شنو عندنا؟ حلو، العب واتعلم، الله، العب واتعلم يا يابا، العب واتعلم يا يابا. حلو، تلعب وتتعلم. Buy stove. Stove شنو stove؟ ثواني خليني اتعلم شنو stove. Stove موقد. حلو، stove موقد، stove صحيح موقد، stove اللي هو موقد يعني، او تقدر تقول شلون اللي يشغل النار وهيك اشياء. حلو. Fridge اللي هو ثلاجه. تمام، fridge يعني ثلاجه اتوقع. شوف يقول لك ما منها فائدة، شو ما منها فائده؟ Buy lighting ايضا lighting نا walls. حلو، شو ما في فائده؟ تعلم تعلم. هم مثلك هسه، شوف اني قدامك كامل الصراحة انا ما ضبط الانجليزية بشكل كامل، بس جاي اتعلم شوي شوي تقريب بحكم عملي وبحكم ال games اللي استخدمه او الالعاب او ال PC وغيرها، فتعلمت تقريب الانجليزي بشكل تقريبا 30% او 40% تقريبا يعني. تمام، فاعرف اشياء، اعرف اقراها واعرف افهمها شنو مقصدها. فهمت شلون؟ هنا شنو هاي؟ ايضا مثل اتوقع هذا مثل يسمونه هذا رفوف تحط بيها ملابس وهاي السوالف. شوف الله، لا مو رفوف، مو رفوف مال ملابس، لا لا، هذه مثل تحط عليه مخللات، وهذا oven اتوقع مخللات او هيك يعني. صح، هذا من المطبخ، مو بالمطبخ حاليا. تمام، شنو هاي؟ سوي اكل هذا هنا، حلو. هنا تقدر تسوي ال set مثلا، تقعد، شوف هنا، تقعد هنا وتقدر همين هنا تشغل ماي وتطفي هذه، شوفها، تطفي الماي همين، ال sink اذا تطفي الماي وتشغله لك، والله حلو. تقدر تطفي ال light وتشغله، شوف الاضاءة وتشغلها، والله حلو بيتي هذا. هنا ايضا bathroom، هذا ايضا بجانب المطبخ حتى خاف الانسان. تمام، هسه سويت كامل هذا bathroom. عندنا شنو هنا؟ عندنا lighting همين سويت لي. هذا اتوقع جراج، هذا مو هذا جراج؟ جراج، yes. فهذا الباب مال جراج همين، وعندنا buy garage door اللي هو شنو؟ الباب مال جراج. وعندنا buy shelves، shelves، شنو shelves؟ ثواني، والله حلوة الاشياء اللي ما اعرف اتعلمها. shelves، self، shelves، shelves يعني شنو؟ رفوف، shelves. حلو، هاي تعلمتها، والله كلمات حلوة هواي تعلمتها. shelves يعني شنو؟ رفوف. حلو، تلعب وتتعلم يا اخي، وين تلقى صانع محتوى يلعب ويعلمك وياه. shelves يعني شنو؟ shelves يعني رفوف، shelves، shelves، حلو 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 حلو، shelves رفوف. stove تعلمت، وايضا suburban house اللي شوف استعلمت تقريبا هواي كلمات. حلو، shelves اللي هو شنو؟ الرفوف. ولا والله حلو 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 حلو. يقول لك ما تتعلم، لا يتعلم، بس الانسان اعطيه مجال، اعطيه فرصه، خليه يتعلم، خليه يتجرب بنفسه، خليه. buy driveway اللي هو شنو؟ اتوقع طريق السياقه او هيك، يقول لك يعني driveway او هيك ترجمتها يعني. تمام، فهسه شنو عندنا هنا؟ اللي هو buy front door اللي هو الباب الامامي. شوف هسه حلو تتعلم انجليزي، فاهم؟ كلمات اعرفها، انا حافظها سابقا، وهسه ذني اشياء جديدة ايضا راح احفظهن، وايضا من تواجهني مستقبلا هماتين راح تعلمني اكثر واكثر، راح تكون سهلة الي. تمام، طبعا اللغة الانجليزية لغة عالميه، لازم الانسان يتعلمها، لغة عالمية بشكل عالمي يعني، فمتعلمها كانها مثل اللغة العربية عندك. تمام، فحلوه حلوة يعني. وين اقرك صار ما يعلمك لغات ويلعب ويستمتع وياك وكذا. حلو، فهسه شنو صار عند بعد نقص؟ خلينا نشوف والله شنو كملت هسه حاليا. لا، بعد بي suburban house، بعد عندنا نقص همين، بعد عندنا نقص. خلينا نشوف وين راح يوديني السهم. اصبر لي، السهم منه يوديني السهم، وين السهم يوديني؟ ثواني. حلو، هذا السهم buy dining table. ثواني بالله، ثواني، تناول الطعام. حلو حلو، طبلة طعام يعني، حلو. ايضا تعلمنا كلمة جديده، dining يعني طبلة طعام. حلو حلو حلو. wooden deck يعني شنو؟ مثل الخشب هيك يعني. buy lighting، كمل lighting هنا. decors، decorations، اتوقع هيك decorations، اللي هو شوية صعب، اللي هو ديكور يعني، لفظها صعب بس عادي تتعلمه. Buy slidings doors اللي هو شنو؟ الباب اللي هو يكون يعني يتحرك او slide. حلو حلو. هسه عندنا شنو هنا؟ هاي مثل اللي سويت مظلة فوق. Buy wooden deck هم هنا. Buy paint station اللي هو شنو؟ محطة الصبغ يعني، او مكان الصبغ تقدر تقول هيجي. حلو حلو حلو. شوي paint station يعني شنو؟ مكان الصبغ او تقدر تقول سطل مال الصبغ يعني. والله حلو. هسه احنا شلون متعلمين اللغة العربية؟ اللغة العربية شلون تعلمناها؟ اما من المدرسة او اما من الناس اللي حوالينا، مو صح؟ حوالينا، اهلنا كذا، اقاربنا، اصدقائنا، تعلمنا اللغة العربية من البيئة اللي عايشين بيها. ايضا انت لو تقعد ببيئه ايضا اجنبية شوية شوية تعلم كلمات، تعرف اللغة الانجليزيه، ترى ما راد لها شيء والله العظيم. اي لغة طبعا، اي لغه، مو بس انجليزيه. Buy pool اللي هو شنو؟ مسبح. حلو، pool. هنا يقول لك شنو؟ Setting، seating اتوقع او sitting، ما اعرف لفظه صحيح او خطا، ما ادري. تمام، هسه سويت هنا، بس والله حلوه. شفت شلون؟ يا اخي اللغة سلاح، بعد ما يصعب عليك شيء، اللغة سلاح، والله والله سلاح. Buy fence، اتوقع شنو fence؟ Fence ما لا يعني اتوقع هذا السياج الخارجي، fence، ما اعرف لفظ صحيح او خطا، ما ادري. Garden اللي هو حديقه. حلو، شوف حديقه. Apple tree يعني شنو؟ شجرة تفاح. حلو، عندنا شنو والله بعد عندنا؟ Buy mowed، شنو mowed؟ Mowed، mowed grass، mowed grass اللي هو شنو؟ مثل العشب تقريبا قصيته وعدلته. حلو، mowed يعني ها معناه mowed. حلو حلو. Decorations، اتوقع اللفظ هيك، مو صح ولا لا؟ مثل ديكور يعني، تبني ديكور. تمام، فهسه تقريبا buy shed، shed شنو shed؟ يعني مثل اوقف، shed ما اعرف، مثل الغرفة اتوقع هيك يعني. Tools هنا تقدر حلو، مال يعني هيك شيء مال شو يسمونه، مال عمل، غرفة عمل او هيك يعني، تقدر تقول شلون مخزن خفيف. الله، صار الليل عندي لك، والله صار بيتي يجنن، هذا بيتي يجنن صار يا شباب، بيتي صار يجنن. لحد الان بعدنا بالسحبه الاولى، تخيل، لحد الان بعدنا بالسحبه الاولى. ارجع لهنا، لحد الان بعدنا بالسحبه الاولى. وين اروح بعد؟ هنا second floor اللي هو حلو، الطابق الثاني، الطابق الثاني. حلو. Rings اتوقع مثل ايش يسمونه هذا؟ ما اعرف، سياج او ما اعرف ايش يسمونه هذا. Walls هنا حيطان. الطابق الثاني، buy walls همين، الطابق الثاني هذا. حلو حلو. لحد الان بعدني بالسحبه الاولى، انت متخيل ايش قد قدامي بعد؟ هواية تقريبا، بعد سحبتين قدام. صار الصبح عندي. حلو. Buy wallpapers همين، تقريبا شوي تتكرر بقى، تتكرر walls، wallpapers، تتكرر نفسها يعني. Wallpapers شنو يعني؟ يعني مثل الورق جدران او هيك اشياء. Buy roof، roof يعني مثل السقف يعني. Buy lighting. شوف تكرر lighting، wallpapers، setting. شوف ذن setting مثل ما كان قاعد علي باوع. decoration، decor يا اخي، هي decoration شوي لفظها صعب. شوف حتى في الصعوبة اني اعطيك اياه، ما استحي. كنا تستحون باللفظ، يقول شلون الفظها خطا؟ لا، الفظها خطا. ليش ما الفظها؟ الفظها خطا وشوي شوي اتعلم. Buy paintings، اتوقع هاي اسمها هيك، يعني مثل اللوحات اتوقع. Buy walls همين. حلو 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 حلو. سعوف اللغه، خلينا نشوف شلون الجمال صار مال البيت. Bedroom يعني غرفه. شوف كل ساعة تتكرر عليك، ما تظل تتكرر عليك، كل ساعة تتعلمها، ما يعرف ليش يا اخي. Buy lighting هم تشتري لنا اضاءه. هسه شو يريد مني؟ يريد مني السحبه الثانيه، لازم اسحب سحبه ثانية حتى يصير عندي فلوس واكمل بيتي. والله صارت حلو حلو. هاي السحبه الثانية تقريبا هسه مرة واحده، سحبه ثانيه. حلو، هاي السحبه الثانيه. شنو entrance overhang؟ شنو هاي؟ اصبر لي بالله، شوف شنو هاي، ما كتب، ما اعرف شنو entrance مو entrance. لفظ كان خطا. شوف، احكي لك واكد لك بهذا الشيء، لفظ كان خطا. اسمه entrance overhang. شنو يعني؟ يعني بروز المدخل او جمال المدخل. Entrance overhang. والله تعلمنا هواي كلمات. Entrance overhang يعني شنو؟ يعني تقدر تقول جمالية او بروز يسمونه للدخول البيت، فاهم انت شلون؟ شوفه مثل بروز، او تقدر تقول شلون الدنك. حلو، مثل الدنقه يعني. حلو. Plant اللي هو اشجار يعني. حلو. Entrance overhang يعني مثل الدنك تقريبا. والله حلو، وايد تعلمنا كلمات. شوف، انا حتى لو ما اعرفها احكيها وياك، ما استحي. اكو ناس يستحون، يقول ليش تتكلم هيجي؟ ليش تتكلم خطا؟ لا، ما اتكلم خطا. هاي شجاعة من الشخص، معناها انه ما يعرف شيء ويتعلمه ويا الناس، طبيعي جدا، ما بيها شيء، ما بيها شيء. ليش تستحي؟ ما استحي. كل انسان بدا ما يعرف. اكو واحد يعرف قد طلع من بطن امه؟ كذا ما تعرف. شوي شوي الانسان يتعلم، يسمع من هذا وكذا وتتكرر عليه الاشياء يتعلم، ما بيها شيء يا اخي. ليش تستحي؟ لا تستحي، ما بيها مستحى اطلاقا يا اخي. هذا شخص عشقان. Buy lighting هم شوف اشتري اضاءات، وهنا هسه ديكور همين، اشتغل ديكور. باوع، gaming station. ها حلو، محطة العاب. هنا عندنا شنو؟ محطة العاب. شوف، انا gaming، انا gaming بعد هنا. شوف، باوع شنو هاي، مثل الدقمه هيك تتحرك بيدك. Okay، هنا ال set يعني او ال seat اتوقع. شوف، set اتوقع، set كاتبين. هسه اطلع. هسه وين يقول؟ اتوقع لازم اكمل منه همين. شنو منه؟ خلينا نشوف. والله صار بيتي هذا الثاني كلش حلو. Suburban house اللي هو بيت بالضواحي، بيت بالضاحيه. The شنو هاي؟ Queen bed، يعني تقدر تقول بيت ملكي. هو شوفها ديكور نفسه ديكور، lighting. شوف هذا نفسه يتكرر، باوع، يتكرر عليك. Gaming PC هنا. حلو، PC سوي بثوث هنا بيها وكذا. حلو. Live streaming، start live streaming هنا. حلو، راح ابدي ها streaming، راح ابدي سوي stream. شوف stream يسوي، ما ادري شنو هاي. ها دروع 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 يوتيوب، دروع يوتيوب ذني، دروع يوتيوب تنزل. باوع، دروع يوتيوب. حلو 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 حلو. بس هنا شنو عندنا؟ Closet. شنو يعني؟ ها مثل الغرفة مال الاشياء. Clothing، clothing يعني مال ملابس اتوقع، اشتريت ملابس. شوفي ديكور. والله الا اسمعها، الا اسمعها، ما اقدر. اكثر مرة خطأت فيها، الا اسمعها، ما اقدر. Decorations اتوقع مثل ديكور. حلو حلو حلو. Decoration، سمعتها decorations. صحيح، هذا اللفظ صحيح. Decorations، ديكور عادي، decorations يعني مجموعة ديكور، صح؟ الجمع ديكور، decorations يعني شنو؟ الجمع مالتها. حلو، تعلمتها والله، والله جميل. Buy lighting هم، شوف اضاءه هنا الغرفة هاي. والله حلوة يا شباب، حلوة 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 حلوه. شنو هاي؟ Buy sink همين، sink هنا. Toilet، شوف، buy toilet، showers هنا. وهنا عندنا شنو؟ Lighting همين. والله حلو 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 حلو. تتعلم يا اخي، لك ال gaming ما بيها ثقافه. هاي ثقافة ال gaming، تتعلم منها، تتعلم منها، يعني ثقافة جميلة ولغات تتعلم منها. جدا حلوه، جدا حلوة يا شباب، جدا حلوه. فسوينا اطلع، وين نروح بعد منا؟ شنو هاي؟ وين راح توديني منا؟ اتوقع اكتمل بيتي، مو اكتمل البيت؟ اكتمل البيت من لو بعد بي suburban house، بعد بي suburban house، بعد بي. ارجع لهنا. Decorations، decorations. حلو. Buy stone path اللي هو شنو؟ يعني تقريبا طريق حجري يعني. فهسه شنو؟ ارجع لهنا، طريق حجري. حلو. الله، شوف ذاك bicycle. تمام. Buy garage roof. حلو، يعني السقف مال الجراج بنيته. تمام. هسه تقريبا عندي بقعة 90، عندي فلوس 90، اقدر اخذ هذا؟ ما اقدر اخذه، ما اقدر اخذه. هذا ال bicycle حلو عند هذا بالجراج. حلو ال bicycle هذا. اصبر، هسه وين نرجع؟ تقريبا هاي السحبه الثانية كملت عندي او خلصت منها، بقت عندي هاي السحبه الثالثة والاخيره. السحبه الثالثة والاخيره، خلينا نشوف قد راح تكفيني. بعد ما ادري. خلى هاي السحبه الثالثه. روح، سحبت سحبه ثالثه. هسه اكتمل عندي اللي هو suburban house، اكتمل عندي مدينة او بيت بالضواحي. اللي هو وين راح اروح؟ راح اروح ل mechanic shop، اتوقع اسمه mechanic shop، صح ولا لا؟ Mechanic shop اللي هو شنو؟ بيت ميكانيكي. تمام، بيت ميكانيكي. ننتقل الى اللي يا شنو بيت ميكانيكي؟ قصدي معمل ميكانيك. حلو، راح ابني بي واكمله وياكم ايضا. Buy wall، شفت نفسها تتكرر عليك، باوع، تتكرر عليك، فتتعلم ايضا لغات وتستمتع في المكان الجميل. حلو، فهسه عندنا شنو؟ تقريبا buy walls، جاي اشتري، اشتغل walls او العفو، اشتري walls لل mechanic. Shop يعني مكان، workshop، garage. بس والله حلوة يا اخي، تتعلم تتعلم، والله تتعلم يا اخي. انا وهاي فرحان بيها. تتعلم يا اخي، تتعلم. اي لغة تريد تتعلمها، بس كررها على نفسك. هاي garage door، حلو حلو حلو. شوف هاي buy vehicles، lift، lift يعني مثل اتوقع مثل شو يسمونها هاي، رمبه، رمبه، احنا نسميها رمبه بالعراقي، مو صح؟ رمبه يسموها، او اللي يشيل يصعد السياره. workshop tools اللي هو شنو؟ مكان يعني شو يسمونها؟ عده العمل، عده العمل يعني. buy tool dropper اللي هو شنو؟ يعني مثل ذن اللي يفك اشياء، المفكات. حلو، عندنا buy office walls. شوف باوع، هنا كاتبين، هنا عندنا buy شنو هاي؟ لا، هاي ما اعرفها، لازم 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 اتعلمها، لازم اتعلمها. حلو، تعلمتها. buy office furniture. furniture اللي يعني شنو؟ معناها اثاث ال office. حلو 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 حلو. furniture يعني شنو؟ اثاث ال office، furniture. حلو، لك والله ما كنت ما اعرف، تعلمتها. شفت، وايد تعلمت كلمات اليوم بهذا الفيديو، كلش وايد تعلمت كلمات جميلة حلوه. furniture يعني شنو؟ اثاث المكتب. والله حلو. ايضا هذا الفيديو راح يبقى مسجل، خاف واحد يحب يتعلم كلمات موجوده، يرجع الفيديو، اركان جيمز. ايضا يستمتع بالفيديو، يستمتع، تمام، يستمتع في الفيديو، قصدي باللعبه، وايضا متعلم انجليزي وياه، كلمات ما يعرفها يتعلمها. حلو، تقدر تكررها على نفسك اكثر من مره. يا اخي قد جميله، فهو هم بها استفاده. هنا عندنا buy roof. roof، اقدر اشتري roof؟ لا، ما عندي فلوس. هسه يقول لي روح الحصاله واسحب. فهسه شنو عندنا؟ عندنا معمل الميكانيك تقريب بقى على النص بعده بهذا الفيديو اللي هو الجزء الرابع. ليش؟ لانه هو يريد مني سحبه رابعه، السحبه الرابعة ما اقدر اسويها انا، فقط كل فيديو اسوي ثلاث سحبات، تمام؟ فالسحبه الرابعة او تكمله مصنع الميكانيك اكمله بالفيديو القادم اللي هو الجزء الخامس. انتظروني بالجزء الخامس يوم الجمعة القادمة ان شاء الله الساعة 6 بتوقيت العراق والسعوديه. اكتبوا لي تعليقاتكم الجميلة تحت هذا الفيديو، ولا تنسونا ايضا بالدعم حتى استمر باجزاء روبلوكس والعاب اخرى مستقبلا. وكتبوا لي تعليقات حلوة مثلكم تحت هذا الفيديو، وهل تعلمت ويا كلمات انجليزية لو ما تعلمت بهذا الفيديو الجميل؟ تحياتي لكم، كان اركان جيمز، مع السلامه.